السلام عليكم. هل تعلم ما المقصود بقوله تعالى وإذا الشمس كورت؟ يقول الله سبحانه وتعالى: إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. إذا الشمس كورت. قال العلامة المفسر إسماعيل بن عمر المعروف بابن كثير الدمشقي رحمه الله تعالى عن ابن عباس: إذا الشمس كورت يعني أظلمت. قال ابن جرير: والصواب من القول عندنا في ذلك التكوير جمع الشيء بعضه على بعض، ومنه تكوير العمامة وجمع الثياب بعضها إلى بعض. فمعنى قوله تعالى كورت جمع بعضها إلى بعض ثم لفت فرمي بها، وإذا فعل بها ذلك ذهب ضوءها. قال ابن عباس رضي الله عنهما: إذا الشمس كورت يكور الله الشمس والقمر والنجوم يوم القيامة في البحر، ويبعث الله ريحا دبورا فتضرمها نارا. وكذا قال عامر الشعبي. وعن أبي يزيد بن أبي مريم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في قوله إذا الشمس كورت، قال كورت في جهنم. قال البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: الشمس والقمر يكوران يوم القيامة. وقال تعالى: وإذا النجوم انكدرت، أي انتثرت، كما قال تعالى: وإذا الكواكب انتثرت، وأصل الانكدار الانصباب. وعن أبي بن كعب قال: 6 آيات قبل يوم القيامة، بينما الناس في أسواقهم إذ ذهب ضوء الشمس، فبينما هم كذلك إذ تناثرت النجوم، فبينما هم كذلك إذ وقعت الجبال على وجه الأرض، فتحركت واضطربت واختلطت، ففزعت الجن إلى الإنس والإنس إلى الجن، واختلطت الدواب والطير والوحوش فماجوا بعضهم من بعض. وقال تعالى: وإذا الوحوش حشرت، قال اختلطت. وإذا العشار عطلت، قال أهملها أهلها. وإذا البحار سجرت، قالت الجن: نحن نأتيكم بالخبر. قال: فانطلقوا إلى البحر، فإذا هو نار تتأجج. قال: فبينما هم كذلك إذ جاءتهم الريح فأماتتهم. رواه ابن جرير. وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس: وإذا النجوم انكدرت، أي تغيرت. وقال يزيد بن أبي مريم عن النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا النجوم انكدرت، قال: انكدرت في جهنم، وكل من عبد من دون الله فهو في جهنم، إلا ما كان من عيسى وأمه، ولو رضي لدخلاها. وقوله تعالى: وإذا الجبال سيرت، أي زالت عن أماكنها ونسفت فتركت الأرض قاعا صفصفا. وقوله: وإذا العشار عطلت، المقصود أن العشار من الإبل، وهي خيارها والحوامل منها التي قد وصلت في حملها إلى الشهر العاشر، واحدتها 10، ولا يزال ذلك اسمها حتى تضع. قد اشتغل الناس عنها وعن كفالتها والانتفاع بها، بعدما كانوا أرغب شيء فيها بما وهمهم من الأمر العظيم المفزع الهائل، وهو أمر يوم القيامة وانعقاد أسبابها ووقوع مقدماتها. وقيل بل يكون ذلك يوم القيامة، يراها أصحابها كذلك لا سبيل لهم إليها. وقوله تعالى: وإذا الوحوش حشرت، أي جمعت، كما قال تعالى: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. قال ابن عباس: حشر كل شيء حتى الذباب. وقال قتادة في تفسير هذه الآية: إن هذه الخلائق موافية فيقضي الله فيها ما يشاء. وقوله تعالى: وإذا البحار سجرت. عن سعيد بن المسيب قال: قال علي رضي الله عنه لرجل من اليهود: أين جهنم؟ قال: البحر. فقال: ما أراه إلا صادقا، والبحر المسجور. وقال ابن عباس وغير واحد: يرسل الله عليها الرياح الدبور فتسعرها وتصير نارا تتأجج. وفي سنن أبي داود: لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر أو غاز، فإن تحت البحر نارا وتحت النار بحرا. وقوله تعالى: وإذا النفوس زوجت، أي جمع كل شكل إلى نظيره، كقوله تعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم،
عن النعمان بن بشير رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا النفوس زوجت، قال: الضرباء كل رجل مع كل قوم كانوا يعملون عمله، وذلك بأن الله عز وجل يقول: وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. قال: هم الضرباء. وعن النعمان أيضا أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه خطب الناس فقرأ: وإذا النفوس زوجت، قال: تزوجها أن يؤلف كل شيعة إلى شيعتهم. وقوله: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، والموءودة هي التي كان أهل الجاهلية يدسونها في التراب كراهية البنات، فيوم القيامة تسأل الموءودة على أي ذنب قتلت، ليكون ذلك تهديدا لقاتلها، فإنه إذا سئل المظلوم فما ظن الظالم إذن. وعن ابن عباس رضي الله عنهما: وإذا الموءودة سئلت أي سألت، كذلك قال أبو الضحى: سألت أي طالبت بدمها. وقوله تعالى: وإذا الصحف نشرت، قال الضحاك: أعطي كل إنسان صحيفته بيمينه أو بشماله. وقال قتادة: يا ابن آدم، تملي فيها ثم تطوى ثم تنشر عليك يوم القيامة، فلينظر رجل ماذا يملي في صحيفته. وقوله تعالى: وإذا السماء كشطت، قال مجاهد: اجتذبت. وقال السدي: كشفت. وقال الضحاك: تنكشط فتذهب. وقوله تعالى: وإذا الجحيم سعرت، قال السدي: أحميت. وقال قتادة: أوقدت. قال: وإنما يسعرها غضب الله وخطايا ابن آدم. وقوله تعالى: وإذا الجنة أزلفت، قال الضحاك: غير واحد، أي قربت إلى أهلها. وقوله تعالى: علمت نفس ما أحضرت، هذا هو الجواب، أي إذا وقعت هذه الأمور حينئذ تعلم كل نفس ما عملت وأحضر ذلك لها، كما قال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. وقوله تعالى: ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.